رمضان يجمعنا. انا احبك واريد اعترف. لك انت تحكي صدق؟ تشاقه؟ لك يا حب يا نعال، لك زمان انت؟ انا بيا صار لك 3 ايام بالسجن. لك ماما، انت هذا عقلك، ايش خالي بعقلك؟ ما تقول لي شنو انت؟ لك اقطع النعال. رمضان يجمعنا. هلا يما كلاوي، اهلا وسهلا. يا اهلا وسهلا حبيبي كلاوي. هاي شنو حسوني؟ شو السنة لا اعمال لا شفناه. شلون؟ يما، هذا يريد يقهرني. يما حسون، لا تقهر روحك، هو التمثيل بس للي يعرف. شلون؟ يما، انت علي وهو علي وهو يا. رمضان يجمعنا. استاذ، انا شاطر مركز وياك، بس اكو ناس نايمين نايمين استاذ. لك انا مهيدي ابن زمزم. حبيبي حبيبي، وقفناه العمل، وقفناه. ها، وقفتوه؟ اي، وقفناه. مو انا هم استغربت، معقول السنة ست حلقات امشي ما حد يوقفني؟ اي، مو انت تدق بالعظم. ها، دق يلا في مال. يلا، يلا، يلا في مال. يلا، يلا. سلام.